نتحكي باش نخلو فيرتوري او خدمة الدرس ديجا قلا هذاك كوميد لي مون نتراجعو يعني الفرح في القران نتراجعو نفقاو لنا الخرمه وقلا نتراجعو ديجا باش نخدم لوفيرتور فاصون ديتي زوالو طون بريزيدون دو لاسوسياسيون ديالي خير المير في القران تشكرك وين ديوسان شكرا بوينا لا ديالنا اللي حضر يدنا عايش شركه الفرحيه ديالو وان شاء الله انا ارتاج من كذا شكرا بوينا اللي عاونوا وخانا كيا ماشي بعيده ماشي القرب اما ذاكي اما كاين ومان سنين ثاني في القران ونشكر لي بريزيدون يقعد سيدي صون راسداكيا الاثنين ديال شيوخنا غنكونوا التلاميذ السن شي سند نقدر واش تاكيا شي ذنوثني عايش حفظنا عارف كان المشعل قلا نقول نطف ونعرف التريزيون ونشيرين اسوسياسيون سنين تجميد ثم قران العقل المهم ديال دي كريم البريزيدون لي بريزيدون الميد شكون بغي داك لاسوسياسيون اللي يخدم سنين تجميد ثم قران تلميذ ثم قران والعقوبه لي زاسوسياسيون نظن ان شاء الله الذين تكمل كليا السعود لي بيرو ان شاء الله انت معنا دروين الهان ان شاء الله ندوكل فوش الكفوس ندوكلف تاعكم تتبشوش والسلام عليكم.
قران سبلال فساد ويثورو الملال دي باباتنا دي مولاننا وي قاعدين دي صوت لاسوسياسيون على ذاك نكوني نطف كان المشعل نتكمل صافي بليزير صافي بليزير الزوخا درنو puisque le président l'association m'a entendu. Donc l'association m'a entendu 22 ans d'existence. Donc انا تجميل تقويم قران ناكيا الطلبه كانت في راكيد نثني سيدي صونا ناكيا سي سني تبدا لاسوسياسيون انتوندي سنيني تجميل تم قران وكاينين غادي انا تجميل الي جان تدرت العسكر تدرت سنيني تلمير تم قران بلا يسوى نكونو نسيني ولا ذاك نكوني سي سنين لا ذاكيا مير تبنيت مير تاك اسن سيولو ما كاينين نقلا ذاكيا تصير عندي ثغري دونك كوني ما نسيو نرنو نسعى العسكر وما نرنو نتوضو تغلي ولا وان شاء الله كوني نلتقى ماكيا ان شاء الله لاقوفا لي زاسوسياسيون نظن ان شاء الله نكوني نقلا هذاك لاسوسياسيون نتونديو نتعاون تو الموند ويناتي سولنا نروح non qui sert en tant que PAPC, en tant que femme, en tant que des listes d'être comme là. السجيد فرحة مليحة طاس بيسك لاسوسياسيون الكوموفلا شادين الجمعية غنية عن التعريف بلا ما نشكرتي بخدمي ستي شكرت نكوني en tant que les responsables داغن l'association d'entendu toujours نتافيت في راونا اللي غاتيكم صحة مليح أشكر مليح لي زوسيان داغن لي بريزيدون تاع l'association هنا جست كان فرحة داغن مي البريزيدون يقلا تورا سيوم لعب صوفيان parmi les jeunes نكوني مليح داغن parmi les jeunes بالوقت لي جون بالسلامة وضعنا تشكر غير كي يعاوننا باش نقدروا واش تلاقيا انسان وكلاقيا خمسة دات خير اسمها خمسة دات كذا خميك دخولات ماشي ذا خميك فرخان أبي تشكر ما بغينا كيقلن ديال الغربة يعاوننا سوايا كيا ولا كيقلن داكيا فالميرت نوار نعطيكم الصحة. أولا شكر موصول إلى رئيس الجمعية وأعضاء الجمعية على دعم الكلمة، وثانيا شكر موصول لكل رؤساء الجمعية السابقين وكل مؤسسي الجمعية على المجهودات المبذولة في سبيل إنشاء المقر الجمعية. كل الجمعيات في البلديات تشكو من المقر، صحيح أن الجمعية من المقر نشاطها يكون منعدم ولا يكون ضعيف، وعلى هذا الجمعية مشكورة من جزيل الشكر على المجهودات المبذولة في سبيل إنشاء هذا المقر وبناء هذا الصرح، هم مشكورين بزاف. الجمعية ما كان لها يعني نعرفها وهي غنية عن كل تعريف كما قالت السيدة الرئيسة. الجمعية يعني مشكورة موجودة معنا في كل المناسبات، في كل الاحتفالات، في كل الميادين، من أول رئيس عرفة حتى آخر رئيس، وعلى هذا نشكرهم بزاف ونطمنهم إن شاء الله ما وصلت الجهد، وبارك الله فيكم وهنيئا لكم. أنا تجمي تقويليش أنا وتدر تقول في الأرض يقول زنا وتدر تقيو لا شو سينا كان سفيان ملعب إني كلاس كراك قد شرشرات دروس ولا قرا قونا تدر تقيو في الأرض سمانا سدعنا اللي كان طورس فيزيو 14 كمجوعة 42 يقوموتين تدر تقيو السنة تجمي تقوي وكاذي وتلن أكوي تمشطوحة بقران إذا غنو قبل سيدنا فكاكيو أسنا تجميل إوي كاذي لان وي كاذي موتنا تني رحمة ربي ماد وي كاذي لان نسني طول ربي العمر نسن إن شاء الله حنحضرني البيرو حكيو هكاكيني لنا كاكارانا إن شاء الله هادي زدار بالخورات تقدر تاكل في الهواء وتزماش أسنا تجميل داني لاميريا إكتاكن نسيان وكان خدمني سياج لاسوسياسيون تورا هكاكي ندخلنا كفيلاج نور فيلاج سيد تيوريرين ذاين صفرحنا تصاطاس لي زاسوسياسيون هدفنا ندير سكارديشن تورا تيمسال نسن ذينا عطيكم الصحة مليح اوني بارك ربي وان شاء الله الفرحة ديال كمان وان شاء الله هاي اللي تيهدونا كذا الفروح هذه بعض ربي الشر ان شاء الله لا قالت مثل تنمية